تكوين لصهيل النورس. من الضوء يولد طابورهم، من الضوء يولد طابورهم موج حلم يجف على سحنة الشط، حين تذوب المدينة فجر اشتهاء من الشعر. لا شيء يصبر كنه الملامح غير الظلال على نشوة الشمس، لكنه كان أمنية في عيون النوارس، كانت تصيد على ساحل الوحي ما يرعش الوقت من سمك أنهكته الرواية، كان يراود فستانها أدعج الحفل حين انطلى ثوبه بغبار الحضارة والسعي في جهة العزف حد التماهي ونسيان منطلق الخطو أو غاية الانتهاء. هو الخطو آثارهم فوق لحن العروج، ولكنه لا يقود إليهم. تغطي القبور الصغيرة رقم الحذاء، ويمحو على جانب الحفر تأريخ نزف خطوط التواريخ في مسند من صهيل النوارس. صهيل النوارس تضرعه الريح زيت بياض وتلقيه في اليم نبضا، تكاد لتبدي به دون ربط، تقول لمعذوفة الصخر قصيه عن جنب، فتخون الصخور وتفنى وتبقى عذابات شذو الزبد. تدوذن صهيل النوارس تضرعه الريح زيت بياض وتلقيه في اليم نبضا، تكاد لتبدي به دون ربط، تقول لمعذوفة الصخر قصيه عن جنب، فتخون في الصخور وتفنى وتبقى عذابات شذو الزبد. تذوذن في غرزة المشرط المستقيل وتقطع محجورة رجلها في انتظار تجاعيد فرشات مزمور. تدوزن في غرفة المشرط المستقيل وتقطع أحفورة رجلها في انتظار تجاعيد فرشات مزمور رقص قديم. الغيوم شهود، دموع إنانا على وجهة الخال باسم الحداد، تخيط الصهيل المشضى بقوس قزح. الغيوم شهود دموع إنانا التي أسندت ظهرها لالتواء النخيل الحنون، وأعجبها ما رأته رعاة البحار من الزغب المستفيض بسقيا الحكيم. ففي فرجة الخلق كنه الجنين المكثف قطرا يمارس قطع الإضافة يمينا، ويصنع من هيكل الصدر قوس صليب ثقيل لتودع في الرمل بدرة تكوين ميلادها. للمدور ذات الملامح لكنها بصمة الروح. كيف نهجن تقويسها بانتخاب النظائر؟ كيف سنستنسخ الذكريات ورائحة الذكريات ذكام العقول؟ المدور فانوس ماء من الغاز يشعل بندوله بين كافين زهر الصباح وحلم الظلال على صفحة الشمس. لم يرتكب كالنوارس جرم القصيدة حين تعانق وخذ الشتاء وتفتح أسرارها للمغيب. شكراً.